شباب مع تايتاي. مع تايتاي. مع تايتاي. موتي ماليش دعوة، أنا مركزة في الدبل. تايتاي. مع تايتاي. شباب مع تايتاي. شباب مع ايه؟ مع تايتاي. شباب دبل نفتحه. مع تايتاي. دبل. شباب معايا دبل. ايه هتموتي؟ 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 هتطلع؟ اطلب لك الاسعاف؟ اطلب؟ اطلب الاسعاف؟ عندك عندك شنب بقى يقومك ويقعدني؟ عندك يا مزلولة يا مفشوخة؟ لا يا مفشوخة. ايوه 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 انا بعشق كده. انا وانزل لك وادعس على وشك ومش لاقيه شنب. ايه ده انت شخيتي على نفسك ولا ايه؟ قلت لك ما تحزقيش، في حاجات هتحصل. يو شخيتي على نفسك. شخيتي على نفسك. البومبا هتطلع اهي. طلعي لي شنب. طلعي لي شنب يقومك ويقعدني مكانك. مش هتخفي. الكلوي دخل في طيبة قلبك. معلش معلش يلا نفذي. نفذي. مش هتقومي إلا لما يظهرلك شنب يا لملم. شنب ايوه احزقي تاني. يلا يلا. 2000. 2000 شباب. شباب سكول سكول سكول. 2000 2000 2000 2000. 7. انا لو عارف عندكيش شنب ولا يغل في قلب مندك تكتفي. ماليش دعوة. لا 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 يا بنتي رجالة، يا بنتي المستوى، يا شحاتة، يا مذلولة، يا ذليلة، يا ذليلة، يا مذلولة. 2000 نقطة يفكوكي مني. 2000. 2000. 2000. 2000 يا مذلولة يا مذلولة. 2000. 2000 يشيلوكي وهعمل مكانك نفس الحكم. 2000. 2000. 2000 حبيبي نكبس. نجيب خطاطة كبيس. آخر ثواني نجيب خطاطة كبيس. آخر ثواني آخر ثواني نجيب خطاطة كبيس. 10 ضغطات بيعملوا ايه اللي عندك دول يا شحاتة؟ بيعملوا ايه لهم الحكم من 2000 يا شحاتة؟ حبيبي 10 ضغطات 10 ضغطات آخر ثواني. شباب كبس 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 10 ضغطات.